انه يقلتش. هلا. والله شايف. السلام عليكم. بداية المقطع حبيت اقول لكم لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، وثاني شيء كود في ال item shop لا تنسون تحطونه اذا ما حطيتوا اي كود. كيف تحط الكود؟ تروح لل item shop، بعدين support creator، بعدين هنا تحط الكود اللي هو VSLOOMX، نفس اسمي في Epic Games. فبس هذا كان عندي، وان شاء الله يعجبكم المقطع، وتبون كثر مقاطع ال creative اكتبوا لي في الكومنتات، ونبغى نشوف دعمكم الرهيب على هذا المقطع. بس خليكم على المقطع. عندي فكرة. وقف المربعات الثلاثة هذه ولا احد يتحرك، نشوف من اخر واحد يبقى عايش. اصبر، انا بموت. امزح. انا بموت. سلوم هاي. لا ليش؟ وصلت. تعال دقيقة، ما اقدر اطلع انا، ما اقدر. يا عيال مت GG والله، GG. لا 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 لا، اوه طرت. اكمل يا عيال ولا لا؟ لا استناني لحظة. انت الحين انا مقلتش عندي يا عيال، مقلتش عندي، ما يمديني انط ثلج. يلا طفتني، جالس قاعد اسافرك. okay شكلي بركب الدباب يا عيال وبجيكم بطايس. والله ما في حل الا كذا. سلوم شيلها، سلوم شيل السيارة. سلام. دبابين ذولي. جاك دباب وراك. لا لا اوف. يلا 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 والله شايف. لا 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 امزح. هيا انا بقعد هنا، انا ما بتحرك، بترك الكبار بقعد ارقص. الحمد لله يا رب يا رب ما يجي. وش طيب عزام؟ بوف. والله يا شباب. دحم. انا وياك. دباب فوق راسي. شباب ما اقدر خلاص انا استسلمت. من اول قاعد انا دحوم، شوف طالع وراك من وراك. اصبر. امسك سيارة. لا. هذا وين راح؟ لا بلكتني. تستاهل، هذا اللي بلكني تستاهل. لا والله شالنا اثنين. ما شالوني انا بغيت اتشال معاك. والله سوى لي teleport يا عيال، سوى لي teleport. بالله دباب جابني عندكم. لا قاعد تطيح. تكفى فورتاي، تكفى الله يخليك. لا تعال امسكني. والله ما عليك، والله ما دحر. يا عيال الدرجة هذه صعبة والله، قاعد يطيرنا. اوه يا محظوظ، والله انك محظوظ. تبي تعيد خلاص انا GG. اي اصعد. 5 HP. مسوي اتفلسف، بركب دباب، ركبته وطيحني تحت. المشكلة ان السيارات ما توقف، عارف اللي ما في brake. اسف والله امزح. والله اعطاني parking brake. والله اني اوخر. عزام شوف فوقك، عزام فوقك. والله صدمك شطفني. لا تكفى. لو وين رحت انت؟ يا عيال عجزنا. سلوم فوقك. ولا لا عندها fly. يا عيال عجزنا نوصل فوق يا عيال. والله بحق. السيارة شالتني. بس دحوم. عيال طالع الفن، ها طالع الفن. شوف بدون ما اموت. بدون ما اموت 3 سيارات. والله مرة ثانية سلوم شوف فوقك. ناس من دراعي، ايش في؟ برقة من هذا، اصبر. انا برقة من هنا. بنزل الحين. صدمة طباب. الحين من جد، ها الحين من جد. شوف ما بدون ما اوقف، شوف بدون ما اوقف. رقاني. سوالي teleport. سوالي teleport دحوم. مرتين سوالي teleport. ولا لا لا لا. الله ياخذه. الدباب جاي. والله اعطاني. تكفى. يا عيال صعبة، ماني قادر اطلع فوق. والله صعب. السيارة جايتني. دحوم. والله انا جديد. بعدين ارقص انا السماء. لا مشكلة يقلتش. ولا. جوله. سلوم سلوم سلوم. لا الله يا اي وين الفوز؟ وين الفوز يا عيال؟ فوق بس اطلع فوق. لا لا والله نمزح، ما ابغى فوز، اخرى بس. صدقني هي سهلة بس يعني هي بسيطة ما ايش هي؟ بسيطة؟ انا خلاص انا فزت صح؟ انا جاي. يا والله حظي مخيس، والله حظي مخيس. ما تفوز لحالك. واخر سر. wow مسكني مسكني. والله جاني دحتر. لا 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 لا. ما تعرف تقول عزام ترى سيارة هذا ما في سيارة. انا دحترت. طيب يا الله ما تعرف توصف انت. انا اوصف لف. يلا تعال خلونا نصف في مكان زي ما قلت. كيف يمين الحين بنسوي يمين يسار ويسار. okay okay تبن. ما بديت okay ما بديت اتكلم. ودي نسوي تحدي بين الثلاثة، نوقف. يلا يلا انا وقفت. يلا دحوم يلا دحوم. توني ميت اصبر بسرعة. انا اصبر. طيب يلا بقوة. وين الرقصة؟ طار. والله يلا انا ماتريكس سموني. انا ماتريكس. اح يا راسي والله headshot. الو عزام تشطيف والله. عزام شفت الهكر ذا؟ عزام عزام هذه يسمونها شوف هذه يسمونها قوة الجمهور. شوف شوف اتحدى اي سيارة تجيني. اوه سواك فزع يا عزام. الو عزام. الو شو الدباب اللي عندك حطيته؟ سيارة جاية سيارة جاية. الو لا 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 ما بدا يتكلم. والله يا اخي والله لا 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 تبلك حيوان الله ياخذك. امشي يا امشي والله. والله يا مشت فوق راسي السيارة. الو دمي 10 20 ها دمي 30. اعرف كحكه. لا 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 والله عزام عرق عزام عرق. ايه جاني lag جاني lag جاني lag. اسف اسف الله يخليك lag lag. والله طير اهله يسار. لا لا تكفى لا lag. قول لي دباب. لا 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 اعوذ بالله امزح. ايش صارت سيارة اكثر. صارت سيارة اكثر. لا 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 والله اكثر. مين مات اول واحد؟ انا اول واحد. انا الغزالة. انا اول واحد يموت. اول واحد يموت خالد. تعال عيال وصلت نفس المكان عيال. يلا استناكم. انا استناكم. خالد من دون دباب خالد من دون دباب خالد خالد من دون دباب خالد خالد من دباب من دباب من دباب. هيا سلوم انت تستطيع انت تستطيع انت تستطيع. امسك يدي امسك يدي. الله يد انا زحلقت اخر شيء خلاص GG. يلا يا يلا بشجعكم انا من هنا يا عيال. والله بغيت تجيك من الهواء. بشجعكم هنا واعطيكم تحفيز. والله بغيت اشيلك. الله ياخذ راسي. no وصلني فوق. ها ها يلا يا تحفيز تحفيز. قرب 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 قرب. على 10 على 10 على 10 على 10. يلا ها سلوم امسك يدي سلوم سلوم امسك يدي. لا لا تبلك. وخر وخر. والله والله لقلقت والله. والله لا رحمت حي والله. سلوم سلوم اقول لك شيء بس ما تزعل. انت قاعد تبلكني صح؟ حيوان كلب. وين اقوش في لقلق عندي الله ياخذ. يلا خالد يلا خالد امسك يدي يا خالد. وخر عني. خالد امسك يدي يا خالد بسرعة. لا تثق فيه لا تثق فيه. صح عليك والله صح والله صح. ازين ازين ازين. اقول لك قاعد اتفرج بالسيارة شوفه جاي من فوق. يطق عليكم من السيارة فوق راسه. عزام لا يا عزام لا اسحبني الحين حيوان كلب. الله ياخذ راسي والله. امسك عزام وقف وقف. سلم مسكني سلم سلم مسكني. الو سلم راح ودع. لا لا والله لا يلا احسن. وش وش اي مروك. خلينا نكمل خلينا نكمل. هلا بالهجوله. يا عيال يا عيال يا عيال يا عيال يا عيال. تعال تعال. لا دحوم انا ما خربت عليك، دحوم انا ما خربت عليك، انا خربت على سلوم. خالد انا ما خربت عليك. اقلبوا علي أنا يا ما خربت تكفون، عليك. اقلبوا علي. يا عيال يا عيال يا عيال بالوساخه يا عيال. ماشي بس جوالي والله جوالي. الله ياخذ الحالة يا شيخ. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. اذا تبون مقاطع اكثر من كذا اكتبوا لي تحت بالكومنتات، ونبغى نشوف دعمكم الرهيب. اقسم بالله المقطع وانا منتجه شيء اسطوري صراحة، حاولت امنتجه بشيء يعجبكم، وباذن الله راح تكون المقاطع الجاية افضل من كذا بعد. فلا تنسون like مهم، واللي ما اشترك في القناة يشترك وفعل زر التنبيهات، ولا تنسون كود ال item shop في سلوم اكس. بس اشوفكم على خير.